رواية في نهاية الليل هي من كتابة الكاتبة التركية بريدة جلال، وقد نشرت سنة 1963. كان عنوانها في البداية هو الضوء الذي في نهاية الليل، لكن الكاتبة قامت لاحقا بتغيير اسمها إلى في نهاية الليل. تحكي الرواية عن ماجدة التي كان والديها يحبان بعضهما البعض كثيرا، فوالدتها في الواقع هي من عائلة غنية جدا، ووالدها كان مجرد محامي، لذلك رفضت عائلة والدتها زواجهما، فقامت والدتها بالهرب مع والدها إلى إسطنبول وتزوجا هناك. بعدها رزق بفتاة واحدة وهي ماجدة. العلاقة بين ماجدة ووالدها لم تكن مفعمة بالحب والحنان، بل كانت باردة جدا، ولم تجد الحب الأبوي الذي كانت تبحث عنه. وعندما كانت في المرحلة الثانوية يمرض والدها، وبسبب أوضاعهم المادية يقومون بالرحيل والانتقال إلى أنقرة، وبعدها بفترة يموت والدها. بعد وفاة الأب تصبح الأم والابنة في وضع مادي صعب، كون ماجدة لا تزال تدرس. رغم ذلك فهي كانت تعمل كمساعدة عند السيد حسين وتدرس في نفس الوقت. بعد فترة تذهب ماجدة إلى إسطنبول لقضاء العطلة، وهناك في القطار تتعرف على شاب وسيم وغني يدعى أحمد إشك الذي يقع في حبها، ويبدأ أحمد وماجدة في اللقاء والتجول وقضاء الوقت مع بعضهما البعض، كما أنه يقوم بأخذها إلى منزل والدته ليعرفها عليها، وتبدأ علاقة جدية بينهما. كون أحمد قد أنهى دراسته في أمريكا وابن لعائلة غنية جدا ومثقفة، قد كانت ماجدة تشعر دائما بالنقص لأنها من عائلة فقيرة. وبعد تعرفها على والدته يقوم بأخذها لأجل التعرف على أخيه الأكبر كاظم إشك وزوجته السيدة نارمين، وكذلك أخيه الثاني جهانجير، وتبدأ ماجدة بالتعرف على عائلة إشك وتكوين علاقة معهم. لاحقا يضطر كاظم إلى إرسال أخيه أحمد إلى إزمير لعدة أيام لأجل عمل مهم، وعند عودته كانت سوف تقام خطبة ماجدة وأحمد. ولكن في تلك الفترة التي يغيب فيها أحمد يبدأ كاظم بالتقرب من ماجدة ويعترف لها بحبه، وهي بدورها تعترف له، وتبدأ علاقة سرية بينهما. ولكن ماجدة التي لا تتحمل هذا الوضع تقوم بالعودة إلى أنقرة عند والدتها، فيقوم كاظم باللحاق بها وإعادتها، ويخبرها عن مدى حبه لها وأنه سوف يجد حلا للأمر، كما أنه مستعد لطلاق زوجته إذا وافقت هي أن تكون معه، فتوافق ماجدة على طلبه. يقوم كاظم بطلب الطلاق من زوجته نارمين، لكنها تقوم بالانتحار برمي نفسها في البحر من يخت زوجها كاظم. وبعد وفاة نارمين يقوم بالزواج فورا من ماجدة، لكن بعد زواجهم بفترة تبدأ ماجدة بالشعور بالوحدة، وأن زوجها كاظم يبتعد عنها ولم يعد يهتم بها مثل السابق، كما أنها كانت تشعر دائما أنها غريبة عن عالم الأثرياء والطبقة المخملية. ومن جهة أخرى كانت دائما منزعجة من جهانجير الأخ الأصغر لزوجها الذي كان يقوم بمضايقتها دائما والتلميح لها بأنها فقيرة وليست مناسبة لهم، وأيضا بالتحدث عن نارمين زوجة كاظم الأولى. مع مرور الوقت تبدأ ماجدة بالانغلاق على نفسها والابتعاد عن الجميع، ولاحقا يعترف جهانجير لماجدة بأنه وقع في حبها، لكنها تقوم بصده، فيخبرها أن زوجها أي أخاه الأكبر يقوم بخيانتها مع مساعدته الجديدة. وبالفعل تقوم ماجدة باللحاق بكاظم إلى أحد الفنادق وتكتشف الحقيقة. ماجدة التي صدمت بخيانة زوجها تسوء حالتها وتمرض، ورغم بقاء كاظم بجانبها واعتذاره منها وبطلبه منها أن تسامحه، لكن ماجدة ترفض ذلك وتترك المنزل وتعود إلى أنقرة عند والدتها وتطلب الطلاق. وهناك تكتشف أنها حامل، وكاظم الذي يعرف بالأمر يحاول إقناعها بالبقاء معه، لكنها تصر ويتم الطلاق. وفي النهاية ترزق ماجدة بطفل وتبدأ صفحة جديدة من حياتها معتمدة على نفسها فقط.